السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم عندنا واحد الخبز غادي نخبزوه في الكانون. درنا واحد الخبزات، ويلي الخبزة راه خبزات، واش من خبزات، كل وحده قداش هي، وغادي نخبزوه في الفراح اولا الرداد في الكانون بالتحجيره. غادي يعني نديروا الخبز ديال التحجيره، غادي نغطيه حتى نبغيو نطيبوه باش ما يمشكش لينا الخبز. انا وريتو لكم، غادي نديروه بالتحجيره، راه كيجي زوين التحجيره وكيجي محمر وزوين. تحطي معايا بنت الجواد هي اللي غادي طيب معايا الخبز ديال هذا الرداد كيف نقولوا. صافي هنا شعلنا العافية وحطينا الخباز اولا الفراح ولا الرداد، كل واحد كيفاش كيسميوه. المهم حنا كنقولوا ليه الرداد. هنايا عندي التحجيره دقاسه بنت الجواد، دارتها هي زوينة ودارتها مقاده، يعني داك الحجر التربي ماشي الحجر الاخر. شو كيدير كي كيبان. هذه هي التحجيره. دابا غادي نديروها باش تسخن، نديروها كنتسناو عليها تسخن. الحجرات درتي مقد قد ياك؟ ايوا درتي ماشي كبار ماشي صغار، بين وبين. ولا درنا داك الحجر الزندي ما كيخدمش، خاصنا نديروها التربي. ها هي دابا دارت التحجيره كما كتشوفوا. غادي نخليوها تا يعني تيسخن لينا هاد الرداد مزيان يسخن، هذاك والحجيرات حتى هما يسخنوا باش ما يلصقش لينا الخبز. الا خليناهم باردين غادي كيما نرميو عليهم الخبز غادي يبقى لاصق فيه الحجر ياك. خاصنا نخليوه حتى يحمى بحال اللي غادي نحميو الفران نرميو فيه الحلوى ولا شي حاجة. صافي نبداو نخبزو فيهم، راه كيجي هذا الخبز هو على مزيناتو. المهم خاصنا نتسناو على الحجر تيسخن لينا مزيان باش كما قلت لكم ما يلصق لا خبز لا والو، ويطيب لينا الخبز دغيا. غادي نديرو عليه العافية تيبان لينا راه سخن. صافي دابا دوك الحجر راه سخن، كنمسوه هكا بيدينا كنلقاو يعني راه حمى، كيولوا دوك الحجرات يعني حامي نقيسوهم بيدينا. صافي راه غادي ترمي. يلا رمي الخبزة بالجواد. شوفوا هاد الخبز، هي راه كل خبزه قد كما قلت لكم، كل خبزه قد ما جعل الله. بسم الله. صافي ما نتقبوها ما والو، دابا هكا صافي غادي طيب. انا راه درتهم كبارات، خبزه احسن من جوج، يعني خبزات نيت ديال تبراد القلب. صافي دابا بعد ما رمينا تقريبا غادي تكون طابت من التحت ياك، غتكون طابت هي هادي. يلا قلبي باش تشوفوا الخبزة ديال، شوفوا التحجيره. شتي دابا هي بدات كطيب، واخا باقيين هاد البلايصات معليش غادي نردوها نطيبوهم. هاد الحجرات كنديروا ليهم هكا كيحيدوا دغيا، راه كيجي على مزيانات ومازال ما تحمرتش، يلاه كتشد في راسها. كدوريها شوية. صافي دابا تقريبا كره طابت من الوجه الاخر. شوف كي طابت على مزيناتها، نرد الوجه هذا كطيب محمرة ومقرمله على مزيناتها. مازال غادي نطيبوا لها هاد الحاشية، طيبوا لها كاع الجناب باش ما تكونش فيها كاع الخضوره. صافي هي الخبزة راه طابت من هنا من الوسط، طابت كاملة، غير هاد الجناب هذا غادي نجمروهم شوية هنايا، كنجمروهم هنا، كنجرو ليهم شوية ديال الجمر وكنجمروهم هنا ونرميو الاخرى باش نيت نستغلوا الوقت وباش نيت طيب لينا هنا من الحاشية. انا غادي نحطها هنا نخليها البنت جواد ديرها تجمرها، ها نرمي. بسم الله. رمي الثانية. صافي نجري الجمر لهذيك اللي غادي نجمروها، هي اللي نخليوها طيب وهذه نجمروها هنايا. ها انت قلبي الحاشية باش نعاود. هاي تبغي نوريهم هذه. هاد شو من هنا مازال ما طابتش، هنا ملي كتبدا تجمر شو كي كطيب غادي ندورو معاها كاملة تطيب كلها. راه كطيب مقرمله على مزينات مقرمشه. صافي غتكون طابت. شتي كي كطيب حتى هي كطيب هي هذيك زوينة. هذه راه تجمرات الجناب ديالها كاع تجمرات تحمرت، ولات يعني ما فيهاش. فيش يعني العجينة كتولي كتجي بهذا الشكل، كتجي على مزيناتها. صافي هذه خاصها شي براد ديال اتاي، مرة مرة ندوروها بحال هكا باش طيب لينا مقاده. صافي دابا راه طابت، الوجه الاخر تا هو طاب، يعني الجهة الاخرى طابت. صافي راه الجناب نديرو ليهم نفس الحاجة عاوتاني، ندوروهم تما على الجمر. ايوا حجو حاجة كيف يقولوا، هذه كطيب والاخرى مرمية. صافي هذه غتكون طابت. ساهل والله الا الخبيز ديال سميتو ديال الرداد لا كيكون ساهل صراحة. هادشي الصحي ديال الرداد كيكون صحي، ما فيه لا صدى لا حتى شي حاجة، داكشي طبيعي. حتى العجينة راه عجينه عادية ما فيها والو، بحال العجينة. حتى الخبز ديال الزرع حتى هو بحال هكا، كلشي اي طحين اي كيما كان يجي. العجينة ما درت فيها والو، عجينه الخبز اللي كنخبزو ديما. مازال دابا هادو طيبناهم بالتحجيره، حنا دايرين 5 الخبزات، طيبنا 2 3 بالتحجيره، وحده غادي وجوجات غادي نديروهم بحال المقلوبات، جهة فيها التحجيره وجهه لا. دابا حيدنا ديال التحجيره هما الاولين، دابا غادي نديرو المقلوبات ياك. هذيك المقلوبة ما كتجيش فيها التحجيره من هوك ومن هوك، كتجي من جهة وحده، حتى هي كتجي زوينة، تجي بحال ديال الفران ولكن فيها التحجيره لتحت. الفران ما كتكونش فيه التحجيره، كيجي زوين، كيجي بحال المقلوبة ولا مقلوبة النيت كاع كيقولوا لها المقلوبة. كاين اللي كيكفي الرداد عليها، كاين اللي كيدير لها الطريقة، واللي كيكفي الرداد فين غادي يحط الخبزة؟ يحط الخبزة فوق شي حديده بحال هذاك الشمال. تحط الخبزة، لكن خاص تكون هاد الفرينة ما عندهاش سلوكه، تكون عادية. حتى المرة الجاية تا هو نديرو ان شاء الله. الا باقا ما درتيهاش، او الخبزة ديال التحجيره درتها معاك اليوم، مازال ما درتيهاش. ها السيرة طابت، ها سبحان الله، عقب الحجر وكيطيب واعر. مازال شوية وكتجي سبحان الله، كتجي محمرة، كتجي زوينة. شوفي كتجي على مزينات. الله يخليكم لنا، ردوا لنا شكرونا. سمعتوا قالت لك الشكر، الله يرحم لكم الوالدين. بغيتيهم زعما يقولوا لكم شي كلمات زوينين، شي commentaire زوين ياك؟ ان شاء الله. يقولوا لنا اييه، يقولوا لنا لا، يقول لك زوين ولا خايب. ضروري غيقولوا لك زوين، حقاش راه حيت زوين راه يتستحق زعما تقول تاكلوا منو الرسول لكم بغينا ما كاش عيب. اي والله يعطيك الصحة. قالت لكم بنت جوادي الا عجبكم هذا الخبز بغيتو توجدوا معاكم، ولا اللي بغى يجي عندها مرحبا به، راه تصاوب لكم الخبز. شو كيجي على مزيناتو ومقرمل. هاي مازال غادي تزيد تجمره، واخا هي راه طابت مجمره غتزيد تجمره من الجناب. صافي غترمي الاخرى غادي نديروها كما قلتي مقلوبة ياك. شوف كي طابت هذه عام ها هاد الصهد اللي كيكون هنا في الجناب كيطيبها من هنا، كطيب مقرمله مرة وندوروها هكا حتى كطيب مقاده، يعني من الوسط ومن الجناب ومن كلشي، كتجي على مزينات. صافي هاد بقاو لينا دابا اللي غادي نديروهم بحال المقلوبات هما هادو. هادشي دابا درنا القصديره، درنا فوق منها شوية الحطب. الخبزة اللي رميناها هي راه كاينه هنا لتحت، تحت من القصديره. ونشعلوا العافية الفوق. هذه هي المقلوبة، هي سيره كطيب، يعني غطيب من التحت ومن الفوق دقه واحدة ياك، خطره واحدة كنقولوا ان شاء الله. صافي دابا نشوفوا العافية لتحت، راه ما كايناش العافية بزاف. سمعتي العافية اللي الفوق لتحت راه مابقاتش بزاف، بقى يعني هذاك الجمر ياك. وهاد كطيب لنا هادي حتى هي هنايا الخبزة دابا راه الوسط، ما هي لتحت ما هي الفوق. كنديروا القزطيره اللي كنديروها من الفوق كما كانت، يعني ماشي قزطيره ضروري تكون مقاده ولا كما كانت، حيت غنديروا عليها العافية. صافي هنا خلينا ديك العافية من الفوق، جرينا هاد الجميرات هما اللي غادي نحطوا عليهم البقراج، غادي نعمروا عليهم اتاي. جري واحد شوية لهنايا الجمرة بعيد. كلشي من برا، ما غنديرو حتى حاجة لداخل. هذا اتاي تا هو غادي نعمروه برا ان شاء الله بالشيبه، كيجي زوين. غنمشي نجيب الشيبة من العرصه. صافي نحط بسم الله. ايوا حجوا حاجة، حنا كنخبزو، حنا كنطيبو معنا اتاي، نخبزو ناكلو نعمرو معنا اتاي، كلشي موجود، كلشي من فضل الله الحمد لله. صافي دابا انا غادي نمشي نجيب ليهم الشيبة باش نعمرو اتاي. دابا راه الوقت ديال الشيبة. الشيبة هي على مزينات تبارك الله. غادي ناخذ منها شوية ماشي بزاف، ها القياس اللي غادي نعمرو به، وكلشي في الطبيعة، لا الخبز لا اتاي لا الشيبة، كلشي طبيعي. ولا ما تدينيش. صافي دابا هو المرا طاب، غادي نعمر به اتاي. بسم الله. انا درت ليقامه هنايا سكر واتاي وداكشي. صافي دابا نعمر، كنحطو الشهر حتى هو هنايا. ايوا كما قلت لكم كلشي طبيعي، كلشي هنا. صافي غير تشحروا لينا البريدات تما، غادي نتشحرهم زوينين، غيتشحروا هما هذوك مع هاد الجميرات. الجمر هاد الجمر راه يعني غادي يبقى لتحت غير يضيع، حتى هو غادي نشحروا عليه. صافي دابا البراد كلهم تشحروا، راه هما شو البراد راه كيطبخ. صافي نهزهم نراجعهم. بسم الله. لا ما حاميش، وانا ما قوتش عليه العافية بزاف، غير باش ما يحماش. هما البريدات ديالنا. دابا ندوزو نديرو الشيبة ياك. شوية نحسو بها طابت ونطلع على الشيبة، نسلقوها بشوية الماء طيب. هذا نديروها في البراد. صافي دابا نديرو الشيبة، راه تسلقات. دابا كما كتشوفوا راه غادي تكون طابت هذيك المقلوبة، نحيدوا عليها ديك الزنقة. شفتوا كي كتجي على مزيناتها، كتجي محمرة من هاد الوجه ومحمره من هاد الوجه ومقرمشه، كتجي مقرمله على مزيناتها خبزه. هذه هي المقلوبة. هذيك العجينة حنا قسمناها من النص، درنا النص هكا مقلوبة والنص بالتحجيره، وكيجي ساهل. ومني تعمرنا اتاي وجدنا معنا كلشي ياك بالجواد. كي جات المقلوبة جات هي هذه مخيرة كاع. هذه هي المقلوبة، ها هي، وها اللي ما مقلوباش. هذه مخبوزه على التحجير على جوج جوي. هذيك هي المقلوبة. عرفتي جات مخيرة والله الا جات زوينة، جات فنه كاع. وهذا هما الخبز ديالنا ديال اليوم، هو هذا ديال التحجيره ديال الكانون، راه كيجي زوين وصحي. نحطو في الطبايه اييه، وندوزو نشربو عليه اتاي ان شاء الله. الطبايه ديالو مزوقه، اييه، كلشي زين، كلشي طبيعي، كلشي تقليدي تبارك الله. صافي هادو هما الخبيزات بعد ما طابو كما قلت لكم، راه ثلاثة بالتحجيره وجوجات هادو اللي مقلوبات اللي درناهم على جهة الحجيره وجهه لا. هادو هما الخبيزات كيجيو زوينين وكيجيو عليهم مقرملين ورائعين. وكنتمنى هاد الفيديو ديال اليوم يعجبكم كما قالت لكم بنت الجواد، وتخليو لنا شي commentaire زوين. الكومونتيرات ديالكم راه كتفرح، ديالك شكرونا عندكم ما تشكروهاش. اتاي ديال الرزه بالشيبه تا هو طيب طبيعي، طيب في العرصه وكلشي داكشي. ونتمنى اي حاجة نديروها تعجبكم، نكونوا عند حسن ظنكم دائما البنات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.